مرحبا شوارو. چۆنە، ڕەحەتن، کەیفن؟ ئیشی وا چووە، حاڵی وا چووە؟ چ دکەن، چلۆکن؟ ورندن ورەحەتن بە کەیفن متابعینی ما هەروان بارۆ ڤیدیۆکی خۆش. ئەسە واحد ڕاش و ناخۆش. واحد ڕاش بۆ کری. ڕۆما تدی قادارەی ما ڕاش بی. ئەی باختە مژی باش بی. هەروان بارۆ ڤیدیۆکی، ئەنا زۆنم خۆشە لێ ناخۆشە، خۆشی نزۆنم. ئەرێ منە بەرگۆم مەگو تعلیقەی وە ئەمێ گۆ بکوینن. ئەرێ لێ. ئەمێ سبا دۆش وارۆ تعلیقەی بکوینن، تعلیقەی کرد مارۆ وارن، مەگو ئەمێ ئەوێدن وارۆ خیۆندن، ئەم کاڵە کێ مارۆ گوتی چە تعلیق وە مەگو، ما وارۆ گویۆ میشکن. تعلیق ژیناکە وتنە، ئەمرو دیناکە بخوینە، و ئەمێ جواب بێ وادن. ئەرێ، بەری گیۆ متابعینە بەرم دەست ڤیدیۆ خۆ دەکەن. ڤیدیۆی بەری قای وادی، وەختی ما گوتی ئەم کارن سوورێ، ما ڤیدیۆ دۆخستە بی. ما گو ئەم لیبێ ڕەئیە وانە و ژمارە یەزمیش کەن، ون دبێن چەند مارەنەکە هارێ، نارێ، کەسایان بەر تشتۆ بشین، ناشینن. ما گو گورە وە ونە تعلیق یەزمیش کەن، و ئەمێ ڤیدیۆ پێگەندرە، ما گو ئەمێ ڤیدیۆ چێکن، ئەم ساکن ڕەئیە وا چییە، و جوابێ وا چییە، و وەک دبێن ئەنە ونژی خودۆنێ ما ددیەنە، ما خۆست ئەم ڕەئیە واژی ببن. دەبێت تشتی دە بەس بدارێ بەرم دەست ڤیدیۆ خۆ دەکەن متابعینی ما. گمە چ ڤیدیۆ، گمە چ دانکردن کرد. گمە چ شۆر کرد. گمە چ دانکردن کرد نا، بڵۆ کاژ مە ناخ حرێ. بڵۆ کاژ مە ناخ حرێ من. یعنی دباک نۆکە، یعنی ئەنۆ خۆزم تە شۆری پیس دەبیم دەرکابێ؟ نا، لە ئەنۆ ئەبرودی وەنە ئەم حەسەنی کاز نزانم تعلیق چنە. ئازوانم تعلیق چییە؟ مخۆندی چییە؟ ئەم حەسەن تمە بێ چی؟ ئادم تشنە زرۆتنە، تشنە، تشنە، ئادم تشنە. بەس شاگرە تعلیقی ئێ پیس نا. شۆرێ پیس، یعنی بەلکە مەجموعە دەفین وەردار نەکەم، لەنە بجوز هەو مەری پیسە و تعلیقات پیس یەزمیش کن وەکی گەندیە. تعلیق نۆکە هۆتنە. تعلیقی نۆکە هۆتنە. گلێ تعلیقی، ئێش مە پرس دەکەن، ئاکە جوابی خۆ بدەم، و یا ژا برودی پرس کەن، برودی کە جوابی خۆ بدێ، و ئێم حەسەنی پرس دەکەن، ئەم حەسەن ئێکە جوابی خۆ بدێ. بەس باریگی، ئەبرودی بەس شۆرە مخۆت ماگە داقۆکی خێرەتا بێ. باریگی نا. گەون بمرن، بمرن، ئەم مۆلێ خۆ خۆر نۆکن معنی وا. ون بمرن. و لنگی خۆ بۆکن وەک ئەبو نەجیب ون ببێ. عیفونی خەلینی موت. چای وەڵ بینا خۆ دار. ئەنێ لە مۆلێ ما خارە ببێ لە ئەن ون هەنێک مۆل خارە بینە دگارن. بۆنێ خودۆنێ تعلیقێ سەلبی. وەکە نۆکە دەست بە تعلیقۆ بکەم، ونێ نۆکە تعلیقۆ ساکەم. حەکەس هەو، ئەدەبێ خودۆن تعلیقێ سەلبی. هەو حەکەس هەو تەربیە خۆ بوو. هەو خۆ، خودێ خۆ. ئەدەبێ مەز خۆ گرۆدم گەندیە، مۆلێ خۆ خارە نۆکم. هەو تەربیە خۆ بوو. هاونە زۆنە چ دگارن ئەبرودی. ئەشتار هاوەڵ متابعین. هاونە دگارن، ئەنە شۆ والله بەلکە ئازم حەسەن الهاقینن، ئەم پوری هاودە هەلکن، ونژی خۆ ڕینم بکانە. بەس ئەم ڤیدیۆ دوارە دۆخین. ونە مە حەتک لە مەخەن وەلی. هاوە وەی تعلیقی دگارن. نەونە حەتک لە مەخەن. دەبێن ئەمرودی هۆرە، ئەمرودی شخصی گەندە ماکن، ئێم شخصی مە ماکنە خایە، ئێم ئازە خۆ نەمەریکی فقۆرە مە. کۆکۆ ئەمرودی. شخصی مە ماکنە. ها؟ وەڵا فقۆرە نا ئەوژی. شخصی مە ماکنە، الحمد لله شکر دێرە، بەس على الحق. نا على الباطل، و ئازە خۆ نا حقی کەسی دخم. ئازە نۆکەش تعلیق ژوارۆ، ئازە بخوینم. و وەک ما گوتی، ئێ هەر یەکی قاوێ بخۆ، ئێکێ جوابێ تعلیقی خۆ بدێ. بدارێ. بۆ بەریگیۆ. نا، تعلیق نۆ تەنە، نەگی ئیمەیلە، نا؟ ئیمەیلن، ئاز نۆڤە هاوەل نۆدم، بەس ئەکێ تعلیق بخوین. تعلیق پڕ نوع نکم گیۆ بخوین، ماکە سار و سار بخوین تعلیق. جۆرە عمری خۆ دو واسێ 400 تعلیق یەزمیش ناکری. نا، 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 چما؟ یەزمیش کن. نا، چما ما یەزمیش کری، بدنا نودع بعض نکت بی، ئیشەڵا هەفتە بعضن. وانونا. لانو ئی خێر ناخۆش پڕن. ئەنا سەر گیۆ وا دەبێ، بەس سەر مەری تعلیقی گەندە سەلبی ڤۆنێ نۆکۆ گلێ نۆ. ئێ، سەلبی تکای وەردی. لۆگی سەلبی نا. چو؟ بس کەن، ئەرێ سێ سێرکە. یعنی سەلبی ئێ پڕ یۆلی مدۆنە. دەزانی؟ لا، بعرض شو. ئەی نا، بۆ ئیش ما، دەبێ مەڕۆ دەبێ چ دەبێ شخصی تا ماکەنە. ئێ شخصی ما ماکەنە، ئەو قۆسی خۆ مخێرە کەف قۆرا بم. ئێ ما ئەز مەریکی حەقۆنی مە. و دەبێ صاحب الحق سلطانە، ئەز سلطانە. أولاً، دەبێ أنا مستغرب كيف أبو رودي بده يترك الأولاد ويروح على سوريا. وثاني شيء، بس بدي أفهم، حسن مو ابنك؟ ايوه، لازم. داخوك يا أبو رودي، خلص. لا، لا. دا خلص كم تعليقي؟ ليه؟ تمام، حسن مو ابنك؟ حتى ما بتقبل أبو حسن، باسم أبو حسن على حالك، بينادوك أبو رودي. وثالث شيء، اسم تشيك، في اسم شحن، فيك تبعت أغراضك عن طريق الشحن، ليش؟ لتعذب العالم معك وتشيك بغراضك. الله يعين كل واحد وظروفه، لا تنزعجوا من تعليقي، هي الحقيقة. بيروح. ايوه. بلكي ساعتو تاخوش، انا بساعتو تاخوش. لكن اولا ما يتبقى تاجري سير كما سيرنا كما نظام. اولا ما قناة بنوفي ام رودي تشيكر. بس قول من اول بلو جي تعليق وتاجرو مش انا محرمة متى؟ ما ابو رودي عجلة بك مع فيديو بدرجنا تعليق برن. انت عندكم عجلة ما تا دسي شورش جندرة بكش جالي دوكا تشيترا. و گو ما او یاد مشکر لوی قناته ام رودی. ما بس دست پیک ده بس بعدی شیوا بکه و در بکه. از بهنو در رو کتم قناته. واجی ام حسن هبي تبشوري وقتی ما فيديو قناة ذاكري حسن هبي نو. تمام. ام تنا. معرفة چه عایشه و حسین وطن ما کر عائلة حسن و عایشه المهم هذا اوكي. ما او کر مطبخ شیوه بکه و اج بهنک در رو تیدا بیم. ما رو بیت او کر امرو دی او کر رو بی ما غیرون قنا گو او خو بغیرین یعنی بلا او جی تیدا بن. یعنی هر تشک تیدا. فلوک فلوک بس شیوه بلا فلوک در گی تیدا بن. المهم رو بی خاکه قدیم ای مناس نوکه ابو رودی چوا ایشیتا امرودی چوا تبو سر شاشه هم دیدیم نوکا ای مناس که ابو حسن هم سر قناته ببه هوا امرودیا و اجبه ابو حسن خاکه نبی هوا اجگی چو هوا امرودیا و هوا ابو حسنه چما بنووی بنووی یعنی ایشتا دا بنوو با نوکا یعنی بنوو با هم گی او بکن نبنوو بره من نبنوو یا نووی گیو یعنی هم که نبینشم دا بنوو یا هم گی او بکن هم گی نوو خو بغیرین بغیرین ازب مثلا قیزه قرقر بگه ما حسن چیه و هاو چیه بس دي قچك خون هاو حردك لو يمنن بس اي منو زكاة قلت اي مكونو زكاة بيها ابو حسن ولا وباك ميقول مثلا مقول لمول مرة اي منو زكاة بيها ابو حسن اي صار شوشه اي منو سنوك ابو رودي ابو رودي چیه هاو لو يمنا وهاو لو يمنا وساعته تاخوش ويدي وقتها كتشت بوركم اكي صار پشتي تا بوركم ابو هاري خو عم وانا بقول لك انا وقتها دبن عم كونن بحاول بشينن بحاول بشينن بري ما دهارو دقي بري ما تشوندي پرك ناقشتي ناقشتي ماجي وناقشتي اما ما دريش با وكا قلت يا دريش با المهم تشور فيرا بكا شور بقى دقينه ساعته تا خوش هالكل حون المهم بس وازوني هو تازوني چه ما قناه خير باكر ياك ابو حسن ولا همنو جن جن مري ياك ابو حسن ياك ام حسن تناجي نو نو خاك مرو تابي امرودي امرو جيب من ابو حسن ولكي شو بيون خاك ودي قرطش خاك بي خير ابو ايه قرط تعليق خير ابو حسن ابو امرودي ولكي شو بيون هذا تيش طول بالك تواكم زي حموس بيت تقول بيت تعليقين معناتها هنا حموس بواكم انت بس شوف وقت بين دبا ابو رودي لهالدرجه بتخاف من امرودي ابو رودي خب يوليك دار خب بشم حسن كان انت برترسوك يا بس كان عسوس بس دا اخوك هتهمه بكم ما بتسترجي تقول اولادي وابني حسن وتقول لأم حسن أولادك. وتاني وشيك وثانيا لازم أم حسن تضل بالبيت تعتني بالأولاد، هي مرة كبيرة مريضة وأمرودي تروح تشتغل بدالها. شو ما حسن دار شغل؟ كاكو قولي. أم حسن نور شغل كيف؟ از نيلم حردك بشغل فاحسي. وانت جني خود شني شغل بش شي متكاتاتنا. اش قشكي قولي اتاني بشغل باسي. عم خود سافرنا. از نيلم بشغل. تزاني انا لم خوش كيما بشغل. تاوي ترمايا وتخيف التعليقات مش كثرة انا عم دان شغل نو شغل خوش مدترسي ها؟ خير خوش مدترسي تمام لا ديما بس ببيني انسان انسان شاطر دبيتش جيد ترسي نوبي ولا اخلي خو تشي سر عبد رنده خديجه عبد ربيل تمام اشتا ملاتي اشتا خوزي مولي تاع خرابه به زوني ان شاء الله مولي تاع خرابه ولا ما يخرب زي ماري رنده انا نوبي اكيد له ماري رنده واصلي خو تربيه خو كري والله من شان خاطر ام حسن لا تتركوه او تروح حرام لانها مريضه، وبعدين سوريا لسه الوضع مو تمام. ساعته تاخش توفي تعليقاتها خوش تعليقي جند خوش بي لو كان زي ام حسن دبي نكو مارن هم ام حسن ناخوش امشي وضع تماما. ام حسن نكو قولي ام حسن ام بيتاو شورصه من البرد. ام حسن وقتها متين باقي ما يجي هوت فداري مولي بوف كده بابو ولا تيخويا تركي ولا تيخويا بوجوري خويا تركا افو تركا الفربويا اقول ام داو شو سنفرا ام دبين قشكي خو مازن قشكي ما مازن بين مقيزك دونا ياك موي لوك موي مازن بين اونو ونعم دبين معنا نعم دبين معنا ام خوزن هارن نور نور قشكي يعني لوكو معني قش لوكو جو قشكي جو اوروبا هناك قشكي جو اوروبا هناك ام بيان جام قشكي خونه بلو جي جام قشكي خو خلاص ايكي ورا اهلا وسهلا اوبا فيرو فايكريا ايكي هاري هارا نعم قرتي من فربا ونال فربا بالعكس امارا نيشي انه هي خوزم وعطا شك شمنوجي ما وعطا قشكي خون كل فرد ما دارم ها عم نارن ولا تيمو هافنا نورن تمام طول بالك فقيرة أصعب عيونك وبنت تجمع طول بالك أبو رودي أبو أبو رودي أبو رودي وندبين أبو رودي يجمد الترسي. بلون ابرو دل پش کمیره ببینن قوسی عصبیه بس پیش کمیره اون فقوره بس جو که وقت به اشتنو في مدار كاتي فقوره که دبي والله كبرتي بعيني امرودي، برافو عليكي، كثير مهم الواحد ما ينسى اصله. الله ييسر اموركم. خديش تعرف الزبه خدي اموري تاجي ماشيني وايقش كدواجي ماشيني يا رب. دبي الله لا يخجلكم وين ما تكونوا، بحبكم، الله يرزقكم يا رب. خديش تعليقات ما عندك يجيب والله زعلت اقلام حسن. عجلة عجلة بخينا. الله ييسركم ويسهلكم عليكم ويقدم اللي فيه الخير ان شاء الله. ما بتندموا على الروحة، تشتغلوا بين املاككم وارزاقكم وما بتحتاجوا باذن الله. الله يديم المحبه ويطول بعمركم يا رب. خديش تعرف الزبه خدي وقت صحتك خوش بتاعي ان شاء الله. خدي كسكي بوش مامين هذه بسمه حرياكي كري عفرين جنة الدنيا، عقبال كل يرجع على عفرين خير وسلامة، امين يا رب العالمين. خدي دستي باردقينه. بالاول والاخير الانسان راح يرجع لبلاده وتوصل بخير وسلامة يا رب. خدي جوار الزبس عطوا خوش. احلى يوم تجوا على عفرين، احلى يوم توصلوا على الضيعه يا رب. خديش تعرف زبس عطوا خوش ان شاء الله تاخذ بقسمتك. احلى قرار اخذتوه، احلى منطقه ما في احلى، دبي المنطقه ما في احلى منه من الوطن. طبعا اللي بوجوري مارويا ابو ناكم تشوري ابو بوجوري خويا بيش شوية ايه مجبورا بيشونا انا ورجي لكم كنا كيش عاجزة ولا. آه بالتوفيق والنجاح حبيبتي ام رودي وابو رودي وعقبال الكل يا رب. امين امين يا رب امين. عفرين جنة الدنيا، عقبال كل يرجعوا على عفرين بخير وسلامة يا رب. امين امين يا رب امين. كريم رودي حبيبتي نروح على بلادكم احسن من الغربة، الله لا يخجلكم، توصلوا بخير وسلامة يا رب. عقبال عنا كمان ننزل على سوريا يا رب. امين ان شاء الله. آمين آمين. حال ياكل كداري خطي دستي دو قشكي كندو عبدگینه گل سوريا گل اوروبا گل كويا اما ها قشكي غضب عبدگینه. ايه جيو بخويا. لا لا جيو دخلم. احلى يوم تجوا على احلى يوم يعني دبيوا تخوص كري القرار اللي بدكم تجوا فيه على سوريا. صوغ خديش تعرف زبي ساعتو تاخوش قلت اكيد بي بالتوفيق لك يا ابو رودي، توصل بخير وسلامة يا رب. كري والله رأيي ما تنزلوا، صحيح وطننا وأرضنا بس والله المعيشة صعبة هنيك. صار 10 سنين بكندا، صار لي 10 سنين بكندا وتشيك، وقبل ضليت 3 سنين بتركيا. مستحيل أنزل على سوريا إلا زيارة. أولادنا كبروا هون، مستحيل يتحملوا العيشة بسوريا، وأكيد أولادك مستحيل يتحملوا هنيك. لا تنزلوا، هاد رأيي وأنتو حرين. رأيتا سر سلمة سر تعرفين رأيتا پر احترام دكم عشان رأيي خو يز مشكري. هو رأيي تايا وترأيي خوش مرة هولدي أدري بخم وخديك جو خير لي ويبك إن شاء الله. الله يختار لكم خير وتوصلوا بخير وسلامة يا رب. بخير وسلامة أم رودي الغالية، وألف حمد لله على سلامة خالي أم حسن. أحلى يوم تجي أم حسن كمان معكم إن شاء الله. إن شاء الله خدي إذني بدي إن شاء الله. ما في أحلى من الضيعة وأرض والمنطقة. خدي جوارو زيبس عطوها خوش. تري أحلى أختي أم رودي وسلامتك خالتي أم حسن. والله أختي أم رودي تعو والله الوضع تمام. بعدين بعفرين في شغل، شلون ما في شغل؟ بالعكس الأمور كله تمام. بعدين أخوي عبدو عفرين راح قبلكم، هو بيعرف كمان أكيد، وسلامي لإلكم. دبي يعني عبد بالي ما شيء وضع شو. أري ما عبدك ردادك ولا عبدك الميرب جورنا برندا بشغلي قلي. دبي بارا هابي ومثلا مولتا هابي تبع بعيشة يعني برندا وعدبي. نو هي كيف شغلها؟ هي كيف شغلها هر كداري بشغلها وين نو شغلها هر سويس رجي بارا دي چك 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 بارا دار نو شغلها إنا شغلها نو شغلها يعني بالضبط. أري كرمال الرب تعلموا هيك هيدا الشيء، بس بدكم تحكوا او تعملوا توضيح، خلي ما يجي صوت الاولاد، والله ما عم نقدر نسمع شيء، ما فينا اتابعكم وفي اصوات اولاد كثير. قال ها وازوني دانجي قشكم ولا ما قريش. قول دانج نادو ساعة. اري بقشكم ببرع استنى ولا ما قريش يا شقي فرغي وازوني يعني هوفينا وبفنجرة فاكرينا قشك الحارتي ما بيشي حارتي ما مقطوعة ممكن ترى النور النوت ما ديها. اجباري تشكو قشكي حارتي هنا مكتب عتلة نجي تو بيشينا الحارتي ما ديزل إنه وقت ما فيديو تشيكري اجباري دني جامع مع كوبي فاكري وبنجرة فاكري بوي يعني دني جامع مع بو معني بي مع بنجرة كوبي فاكرنا. اما واكي دن اصلا كده انه تقش كما تشك قندوق اذا عملي خينا بدي بار فيديو ركنا قش كما يتهور تشك حفت حز حز دعم حتى لو فيديو ساعات تعليقات داركات قش. نکا دبین امرودی اوه امرودی خوندنه خو ام حسن خوندنه خو تنه مجبورن هم که بخوینه سیطری سر يعني نه سيطرة نه سيطرة نه سیطری خوندنه یعنی خوندنه. ام حسن حتى يعني نكو تعليق تاري تي مثلا مرة في السويد ده بمرودي دي بقى تعليق دي نشكو فرن عجيب دخينه بس هفت تعليق بالذات في فيديو مجرى ناخذ ام حسن مش تعرفون بس بدا دبي مرودي دبي تعليق بر هوتنا دبي تاخوندي ادبي مخوندي دبي دبي شاف ادبي مسار ما جيو بدان كده بس عواد دبي لا انا عايزون ما كنا فيديو بكشينم و اي بي بي سي انا خذوا ما دبي انه معروقه من يعني ما يجي من ولا عبد خص بلا ولا عبد ناك هذا باغا يشبوش قالوا خير بري بري هذا قالوا يوش انا دق حرم بس هاونو دق حرم شمو شخصيا ما كانوا اغني مثلا بوش بوش ابرك انديو دك هافن جنينه الله يختار الخير يا رب. گرمی نج دیر به دور نوک اكيد. بس ابوی مع الجرمين جاي اسوسيا ابا مایلی خرید گیج به حاضر کن کدر اشاره ما دبین تی ما باش که صورتی خو مرو دکشی تی اینا نوک ما ببینیم بس ای کرمی کرمی دیر ای که داره حش بکن دار جی قحش کنو. قرار حلو، لا تترددوا وننزل الوضع افضل من قبل وتوصلوا بخير والسلامة، ما في من بعد بلدنا. قديش تعرفوا زبي ان شاء الله طبعا واكيد بوجوري ما رامل دنجي تنايا ساعتو تاخش وتعليقي خوش. بالتوفيق والنجاح الدائم يا رب، امين يا رب. خديش زبي قرار منيح وكويس اخذتوه، ان شاء الله توصلوا بالسلامة الى حضن الوطن عفريني رنجينا. ان شاء الله. ان شاء الله. متابعينا ساعات خوش بجندي انا قبل امرودي يا سو امرودي نكتي دخي نزلوا تنا كنت مش كبير في قرآن معك دبين امرودي هورا ساعتو بيا خوش ولا لا ده اكيد بيتش بلا ولا اكيد بيتش بلا. شو رجع نها جماعة المسير كان خلاص جوزة مرحبا، كيفكم؟ انا بنص عفرين، بقلبكم تعوا لانه في كهرباء 24 ساعة، يعني مي بيجي بالاسبوع مرتين، يعني عفرين هلا صايرة جنة. والله الله يعين اذا شيك، والله الله يعين اذا بتجوا ما رح تندموا والله. دبي انا والله راست نوگا گله بس ساعت تا خوش خدای و تعلیق خوش. نوگا گله انا نرم اید نره اید نره قچکه مل ولی هندو ببن. نوگا قچکه هندو ببن بدای ده سالی در مره هندو ببن. اه مهارن این این چو چو این چو چو حكس او خراي خو. اره ام كمال بدها تنزل على سوريا، ابعتوا اغراضكم مع بعائلة ام كمال كده كافي اذا وند خوزن بجندر تشتغل بالشينة ساعتها تاخش وتنيتا يخش. تمام. بدي انصحكم لا تنزلوا لانه الحياة بعفرين مو كتير. حريك راي خويا. اره لا والله هلا عفرين صايرة جنة. لا والله هلا عفرين صايرة جنة، في مي وكهرباء، ايه شو بدنا اكثر من هيك؟ العسل شو بدنا اكثر من هيك؟ يعني جورا ينوكو عينوكو كهرباء واوف دارجي هابي ديسون الحمد لله شخطيرة. بس مي تشكي انا بسرعة دواري وشغل تشيبم ان شاء الله يا جنات. نوكو تشكي دنا بوارو ببیم نوكو بره يعني ای گشتیه ای مری مازن پر گشتیه بره نه کهربا نه اوف به سوتلو به دچون بر گوله دچون گند کیدن اوف دونین و کهربا تن بر چره قانوی شیر کنه بر کهربا کبو لاول کبو نوکا دیس الحمدلله کهربا هیا داود دبه داود ساعتو داو سه ساعتو دبه اوف روکه روکه تنه اون گیا بس دیس الحمدلله يعني بری پری بری چتره ما تنابینجي ديا وكي قلتي ده ام حسن يا موفقين يا رب. وام حسن قلبها نظيف كثير، الله يخليها ويحفظها من كل شر ويخليكم لبعض. بس انا مش طارق قربان بتعرض بيه ام حسن دلي خو وخدي جند بيله وخدي جندي ومحفظك وخدي وشاطره بيله. يوميات وردة البيضاء بالتوفيق، الله يحفظكم يا رب. خديش تعرض زبي يوميات وردة البيضاء. بتمنى خالي ام حسن كمان معكم تروح على سوريا. انا ضيعة يوم المنى خالي ام حسن بين خوزم خالي ام حسن جبارة واري سوريا يعني يوم المنى وهاف هاف ربنا ان شاء الله. ان شاء الله. الله ييسر لكم وتوصلوا بخير وسلامة. خديش وارو الزبي، الله يختار لكم خير وييسر اموركم. ساعتو جيو خوش خديش جيو روزي. بس بدكم ديروا بالكم على حالكم لانه الوضع مو 100% كويس. يعني بدك تقولي تمنيات 80% ماشي الحال علي كلهم، الله يوفقهم. دبي يعني الجسادي حيشتي يعني وضع رنضة ده ان شاء الله، ان شاء الله الجسادي ساعد بيجي ان شاء الله يا رب. الله ينور طريقكم. انا وجوزي كمان قررنا ننزل على سوريا. نحن صار لنا 10 سنين بألمانيا، بدي هصل لألمانيا هونك جدو كان قرار خدوني ساعتها خوش إن شاء الله خدي بقسمتك ونجي دوك هبل. يا أمرودي بس توصلي بالسلامة، اعملي فلوكات حلوة، نحن منحب فيديوهاتك. بالتوفيق. خديش تعرف إن شاء الله دا خدي قسمتك إن شاء الله. والله يا جماعة يلي نزلوا على عفرين ندموا، نحن بحلب ما عم ننزل. دبي أنا دبي إيدو كاتنا عارفين جي بوشمون بما دبي عم حلب دبي أنا أيام بوشمون بما عم دو كاتنا تاخدي كاسي بوشمون كرناتي. الله يختار لكم خير، الله يسلمك يا رب. أنا بقول هلا لا تروحوا، الوضع مو منيح. صوت الأولاد صغير عم يبكي كثير، هدول جيرانكم خدي عليه ولا قشكي جيراننا وقتي ما فيديو دكشن تمنع اما قريشة اقول اما وكي عربي يعني مولي عادي وكي عربي بس توقعوا في منا التين بيشي درجة ما رويدنا ودانك قايم قش قشكم كري اري لا تنزلوا، بس اسمع حدا نازل هنيك بضيق نفسه. انا مستحيل انزل على سوريا، لا دولة يلي أنا فيها، يعني مستحيل دوك عملي دولة اللي بما فيها تطردني، بس ماني لحالي مستحيل أنزل. بقلبكم لا تنزلوا هلا. دولة أوروبا أحسن من تركيا، وتركيا لسه أحسن من وضع سوريا. كل العالم ندمانين يلي راحوا. دبي يعني أوروبا اشتركي تشيترا وتركيا سوريا تشيترا وإيتيو. المهم حكس أبي خويا بس طبعا ما رأيك أنت هو لأنه ما جوج مرة رأيك مشكلة عم بحار النار ما وأنا كيف كنت ويش ما لازم مشتكي. دبي لا والله، لا والله، روح الأرض الجنة العافرين بينتظركم بتوفيق والنجاح إن شاء الله. خدي هاي احكي تشيك كيف تعرفتي على أم حسن وهي مع جنسية تركية؟ كيف أنت بتعرفي كيف تعرفتي على أم حسن؟ شو أم حسن ناس أبو قيزة أو بيمنا بري ما سارة بيجي هاولي أو بيما بري حدود وارا قرطن تركيا حمام رودوت ماشي دوت الرحاني او مجنون لو دوات ودا چبي اما عاجبون هذا عاجبون وزاوجين وداري بري نند مثلا ترو داري راجو يا خوتيني هذا بري حدود تنبي هوت حمام يعني هوت رحوني لابد الدين وهبد برن او بيما الفرمو بيقي او بيما قشكي خوبين قشكي وقي قشكي قشكو انا قشكي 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 قشكو انا مازن ما هبد نوص نارك خوكي موني بداري خوكي موني قاوري يعني بعد يعني تعديل يعني شيء قاور شيء يعني بوشي حدود شيء بي ام حسن انا لور بين ترك بين وإيش من جنسية تركية ما هبد نادي يعني ما هبد نادي بي شو كده بس جوكي وطن زيارة وطن هاو يعني بيزوبي من يعني وشو مرودي الله يقدم فيه الخير. والله نحن كمان كتير بنحب نرجع، بس أولادنا بالمدرسة ما بدهن لأنه ما بيعرفوا عربي طاول ومحتارين شو نساوي. يعني خاك دبي عم خوزنا بس قش كما عربي كوك نزونن وعم الخو حيرنا عم كتشبكن. ايوه عربي نزونن اما كرمونجي دوكرن. ايوه عربي نزونن اما كرمونجي دوكرن. يعني تناري والوتي خو جرك امارن ساري عربي كولو بو بيري بو بوفكي خو ونو قش كما روجي زماني مارو زون بن. دوال ترفر بي زماني چانس تعمل فر بي زماني جان دوبا. اما بمنا قش كما جي قورتا نا واتون زون نا مور زون نا وخلينا نكون صريحين، وضع تركيا أحسن بكتير من سوريا، على الأقل فيها مي وكهرباء. يا حرام في قنوات عفرينية حلموا قطعة ثلج ما يحسنوا يحطوا شيء بالبراد لأنه ما في كهرباء. يعني بون العفرين ده شو كهرباء يعني هبط على اخواني مشكلة وخد انه وضع بجباري ببرنش لو كان برد دان دكن دان ديكولا بوزا بن دون رماية هوايا عودي بس ايه من حر منطقة نظام حر دبا حر قلنا هاي كهرباء روستنا ده لو كوجي جي طاقة راكبون كهرباء جوا يا زلمة. اولا مساء الخير خالتي من رودي، انا اتابعك من اول ما فتحتي القناة. نصيحة من اختك الصغيرة، لا تنزلي على عفرين. صحيح الوطن غالي، بس في كتير قرايبين نزلوا ندموا بدون ألف طريقة ليرجعوا مرة تانية. دابا يعني بريسون هاي تشير دين ريكو داري بس بفتلي وارد. بخدي ده حكس وكي قلتي هاو أو لا هاو إما أم يعني بيش ده ما جي برس كري ما أم زمان كي تشبب يعني بس. ولا مساكن. بالتوفيق. بالنهاية واحد مرجوع لبلاده، توصل بخير وسلامة لعفرين الغريبة، الغربة كربة. صوبي خدش تعرض إن شاء الله يا رب دخيلك. الله يختار لكم كل الخير، بس شوي فكروا، لأنه حتى هلأ الوضع فيه عفرين لأنه مو زيادة. أول مدارس الأولاد والشغل، والله العظيم كلياتنا نحب نرجع على عفرين. الله كريم، الله يوفقكم وييسر أموركم يا رب. خدش تا روزی به، ساعتا تا خوش، خدش واگی روزی به. واگ دبین طبعا يعني بوجوري مارو يعني هين شيترا، بس اشتا حتوني او دبي دقيني وير روي ايش تلفيني برودي اللي كذا كده لو واي في بكرة. شبكة بكرة. بداية دبي فكرة منيحة، هذا قرار صعب، وخاصة أولادكم عم يدرسوا. فكروا صحيح، بعتقد الوقت لسه مو مناسب. وفكرة منيح إن تشيك انسوا العاطفة وفكروا بالعقل، وهذا رأيكم. وبالنهاية بتمنى لكم الخير. دبي بدلي خو ما فكر إنه ما بقول ما بيري كري ما بيري كري على سوري. دبي بأغلي خو بفكرن باعتبار قشكي واهنا يوركن مكتبة دارها هو كده. ولا نزم. والله يا اختي ام رودي وابو رودي وام حسن، الله يختاركم الخير. بس اولادكم عم يدرسوا تركي، كأن احسن يكملوا دراسة تركية. خدي ان شاء الله، ان شاء الله مساكن. شو ما شبكة ما شبكة قبل شو ابو رودي ما شو شبكة قبل يعني شو خير تعليق دارنو كمان. حتى شبكة خير؟ لكن والله ما في شيء، انزلوا ولا تاكلوا هم، اتركوا على الله. انا كمان صار لي سنة بعفرين ما في شيء. ان شاء الله ان شاء الله تشتك تنابه. اذا ام حسن تنزل على سوريا يعني ما راح تسكنوا مع بعض؟ تبي يعني ام حسن ده، ام حسن دونا كافيها هو يعني. ام حسن قولي. قولي ام حسن. ام حسن تركه. هو ياخذ نفسه تركه. در دوی با پاسپورت بره او اقامه اقامه جی تحصنم سرکتی اقامه جی دولت نگو تنه اقامه پیدا برگیو کنه پاسپورت وره موقع دما سه وره کنه جی کوک لوره بس قچکه خول ورن نورن دیسو ده جورا هم قچک نورن قچک وقتایی که ورن مولی خود مولی جی هبه و دری جی هبه وقتایی که ورن و جمع هبه ایک هر کو داره بس قچک هوتن هم که لو که بزاوجی ایک هم که دیسو نوف چعبه هفت من دیسا جی که ده مول من چه و بله جی بله اموان ترکی مول ما حرکی بوشکار يعني ام هوتن في تركيا وضع چاتن بي ام تابع هفت ريشتن بس اكيد انه ام لسيري مول ما حركي بوشقا بي بالعكس بوشقا بج جاك چتره زين مول مازن به بینو هر سر اول چتره بس واكي ده نوف چاوي اف كم الا يعني كاس ولا كاس نه پیش پیش شو چلاو نکه کی بگه او بروکه هفته جمع هفته من دم تعمل اره و دا 400 500 جمع الحمد لله شكرا ولا تشتنا يعني بس واكي دم قام سوري. طيب مولي ما ددنا خير ام كي جيد مولك دورين نكو انسان مازن ده از نفستي ما مازن بيم حلقي مارنو حلقي انسان ما ما حسن بچک به هفته کردن تعمیل نکن مدیر سبب مثلا سال کیدن ده سال دیدن نه نکن ده سال کیدن ده سال دیدن نکن وقت قچکه خود ولا قچکه من قچکه من نوس کردن ادم هر جاموني هن جاموني هر قاطين جام حسني ليه ام حسن اوني واز از ماما يعني ضرر قاعد من زانبن شخص مثلا نازم حسن امواك خوكونه ازم حسن جافتم نعرف من قچکه خورا بگوتو بلا برا قنا بين اوني بس مسألة ما بر قچکه خو عالمون قاعد بين بين اوني معناته قارك ما خو زونه به مسألة چیه. لكن في اوي كبار شرح دكان قارك حكس ما اوي رأي مالي خو نه بس اي ما واكي گوتين عائلة جمانة ام جوانا واكي گوتي ام جيب خو بروكي ابن يعني اوي ما سرفي اوي ام او دكان يعني تمشي ما نكو انسان انسان رو نكو في انساني في نكو في يوتيوبر تشتي هر مول كده او كايا اره هر مول كده مشكلة هي اما الحمد لله چل مرة چه بام بوارا هاوردن ها في ما اما هابا اره يعني بالتوفيق والنجاح. بيت عبدو عفرين شو بيقربكم؟ عبدو عفرين بخو امواك بروكنا وقتا گیر بین بروکه تا بروک ام دیسا واک بروکونه بخو جیران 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 چیه؟ نکو جیران مر چقدر جبران دبی به عربی دبی جار قبل الدار نه دبی يعني جيراني ما ام جها افرازينا جيران ام واكي بروكونه ها اره هل هلا دبي جيراني ما كنت. دبي هلا انتم مشتاقين لاهاليكم عم تقولوا هيك، بس والله تروحوا رح تندموا. Gulê kesî me li wir tune ye, xokê me li wir in. Xokê me her kes molo xwe ye. Doxê eke dêkê min jî Libnanê ye, zanî çi? Eke herim ne mane eke weke qisî ser me ke, ne ke ez herim welatî xwe, me bîra welatî xwe kiriye, em çûkê xwe de wir mezin bûne. De yanî em ji kê re bêlin yanî. De en nerim, î de nere, î de nere, molê me gî boş bûne, molê wî boş bûye, molê wî boş e, nav re gî boş e. Em her kes em molê xwe wê gunda tek wir mezin be, şew bibe. Weke î em derin wê mileta çiqas şew dibe de. Xêr e de, îno nake gund, îno nake yek here zêde bibe. Yanî şew bibe wele milet fetilî hat. Yanî wergî ye. Erê dibe يعني حسن مو ابنها ابنه للزلمة لحتى اسمه مو ابو حسن؟ نلويته حسن. Ne nake me deng kir. ايه خلاص هوا هوا گو فقاره پاشین که ارتقل تولیه کرنا که ودی فرسی تولیه هوا دیو سوال پرس دکی. Ne ne me nake weke سوال سلف. جوابه گندشی دانه. ابو ابو نعم سوال ما نكو سفتح اول دو إيه، سلف. حسن ويش ممنوع خزن معني فيديو درجة. إيه. جوابه گنده دانه دبي چه؟ دبي يل دبي بلا حسن ابنه هو ما بيحب ام حسن، ولما تزوج مرة تانية وجاب رودي فورا صار ابو رودي. فورا دربكي جابوا حسن تنابي بس بيح ابو رودي دربكي. لا اقلي واي جوتشك. لا اقلي واي جوتشك. اري اري اشت هو يمين اساس ايه هو تيجي راول برفهمونه. De te nîvî ew ê de sêr kir, der sêrê min هو got çi. بيكون زنتش بيكون نعجر كايتي قنوتي. Zira tune zira saeta te xweş. Heke wê re saeta saeta da. No, no, lê ev nos e, nos. Nos e. دبي مرحبا فيكم. انا رايي ضلوا لشهر التاسع وانتو تعرفوا، ومعكم ميديا. دبي يعني بي ما بيحطوا معي ودعمنا بمنن دبي يعني الله يختار الخير. Xwedê telefîn ke ez ez şixul bîm telefîn pê telefîn, telefîn pê telefîn, telefîn pê telefînê û ji gund hew dibe çi? Wele ê doğru yanî meriv seraha denke, naku, yanî ne yanî wele dibe mişqara wele vîdeo çêdike de. Yanî me xwe me xwe bi rê xistî yanî min got tiştî xwe yala kir bes biçînim pê re bi heftokê derayê çû me zanî çi. Naku sed merî telefîn min kir, dibe hew dibe mê dê, hew dibe nê, hew dibe naku da me te vê mobila derbas be, bila vê germa, dibe zêde germ e, ter tike tim dindir dibû. Yanî dibe germa bila derbas be. Hinek dibe serî solê, naku telefîn kirin, serî solê em gîkê bi hev re herin. Xwedê kê me em kê bi hev re herin. Yanî em ne mi got ku vîdeo çêdikim eke naku herim û naku herim. ما قرار خو ما ما يعني قرار دو Me qerar ji we, me qerar ji we bir berî. Yanî qerar ji we bir. Yanî tiştî xwe bişînim, yanî çundine em kê ele herin. Yanî vir û serî solê be mehokîne, dimeydine, yanî nisîbî me, yanî wele em dew çiqil sifir, em nakin dew pênc. Zanî çi? Em nakin dew pênc. Înşallah nesîbî me ji vir re be, em herin welatî xwe. Abo Ena bara nabên sile de û di siba mehokî din, der û din, înî bêlî nekirî. و دوغي عم بين اورتو عم كدو عم كدو كافن اورتو. Hatta me got em kê do em ku me teştî xwe kir ev de, me çente kişand em ê çav guha. ابو شوفان دبي مساء الخير، احلى عالم، تحياتي اختي ام رودي واخي ابو رودي واختي ام حسن. بتمنى لكم، بتمنى لا تستعجلوا بقراركم، الفراق صعب والوضع من ناحية الشغل مو زيادة. فكروا وربي يوفقكم ويعطيكم العافية، واهلا وسهلا بكم في عفرين. Sax be Ebû Şivan, Ebû Şivan jî ew ji qenetê Semîr û Rûşanê ve. Ew ew jî li viderê bî, ew da ketîm li Îrfîn rûniştî, ew li vir bî. هذه نصيحة، لا تنزلوا هلا، الوضع باين راح يصير أسوأ، استنوا كم شهر. دامي نكو سكنينا ما انا امنو بنام كده بقيس بعد عارف. Gulê, ما انا دينا على اساس Değişim bimeşe, yanî mod çi ew dimeşe, de bimeşe em ê herin, de nemeşe jî nesîbî me re nemend, dibe nesîbî me re bime. دبي اتخذوا قراركم، الله ييسر اموركم، هذا الصح. والله يا خالتي ام رودي، حماتي ساكنه بعفرين، الحياه صعبه كتير. دبي تحياتي لكم جميعا، بس حبيت اقلكم مشان الاغراض اللي عندكم، في شركه شحن عندكم بأسلل الكيلو ب 1 دولار. اذا حابين ابعتوا ساعات خوش خدش تعرف. Çokatî me çokatî me her yek sê kîlo ye. نصيحة، لا تروحوا على سوريا، ما في شغل. يا برودي كل شغل برافي والله. الكل ندمانين انه نزلوا، بس ما عم بيقولوا. Gulê, gulê, ê me yanî ez em ku derkej bin erdê şixul derim. Ê me bi xwe berber im, zanî çi? Yanî roy di serê xwe çêkim. Roy di sê serê xwe çêkim, ez çêkim. Ez dîkonê xwe ve, dîkonê me heye yanî. الحمد لله ممكن بكري. Dîkonê molê me heye, dîkon heye, der çêkirinê dixwaze, tezbîtatê dixwaze. De her kes hew reyê xwe ve. Yanî kesî nêza xwe mirî tune ye. Heqî nonî me derê wekî bi derê. Em vir jî bi nan ûrê dişole, em her wir jî em kê bi nan ûrê bişolin. لو بس چه دبين نوكو گرمه هنك دبين گرمه شغل اي ما عزمش گرمه انا يصير فيش گرمه حازنوكم حتى مش بتاعناكو بتاعناكو في گرمه زي ده هذا قبل هذا ما داو داو يا كده داو دير. لو رحتوا وين بدكم تسكنوا؟ كنت كيف سافري؟ ام حسن بتكون عم تشيك كمان بتصور فيديوهات مش كي يزمش كنه ام حسن كيف داري جاوب جند الدنيا ام حسن كي جار وار فيديوهات بكشني جاوب دنيا بينه ام حسن كيف داري بيوش باش تعرف تشان تعليق نجي بخين مش تعرف ناخذ معنا يشتنا تولي ايش بك شو لو كان دبي لو كان عنده شخصية ويحب أولاد أم حسن مثل أولاد مريم ما كان يغير اسمه لأبو رودي. الله يخلي لك، الله يخلي لك أولاد مريم. بس حسن أكبر من رودي بكتير. ليش شفتي رجال يعدل بين الزوجات؟ نفسها ورقة نفسها. قولي قولي. دبي دبي چمو دبي مير هانا مثلا جقشكيم حسن حازنوكي بس قشكيم إيرامي حازنكي هافو قلي حتى نبي مرودي جي تابولو خدوي يعني الفرو زانه بكل مي دير ناش دير بدور نوكا هافو النوص. لا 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 قولي. جمير بو إيش يعني قشك حارد حاسكر. ده نا مير بو مو من قشكي قش هاكرونو. ده نا مير بو مو من قشكي قش هاكرونو. تزوني؟ الحمد لله. الحمد لله خديرو. دانكم حسن. الحمد لله خديرو نما تشاكر وناقش كيما تشاكر وسوري جيجي وورجي. الحمد لله خديرو وقش كيما جي مازنكر وساعتها ولا نوبي ما نا نوبي ما بلا اشترى بلا هورنا تشتي بالجم انا تشتي دوني قش كيما جملة دوني. قش كيما دبر حلب كنش تا حلب كنش كيما كنش ذكري. يعني تشتي نا انا قبل باسنا تشتي بس يعني خاكم سايدي ذكر ما بي حافظي ذكري. نو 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 ما بيش خير شاكر انا بالعكس وقش كيما جيانا بلو قاي وين بين شباب. نو نو بي شورا شوشة. أي وما خراتي كنتي دويه وإما رادين حتى إني هو بعد كونوا يعني هاول نمشي ما كان حسبنا الله ونعم الوكيل على الناس. كمان أنا بحترم رأيكم، انتوا ما عم تتابعوا القناة من الأول، لا هيك عم تحكوا هيك، بس على كل حال شكرا على التعليق. ما هو نش جندر مش كان موجود فتحت القناة يصير كده شورنا ذكر إنه خير أبو روديا وحسن ونا حسن وما حسن المهم تشتي وانكي شورى وانكي وندكن يعني وي ونخوبة داخلنا. بدورين نوكا قناة كج حسن يرفعكم أم يود مشكلة أبو حسن أم حسن إيه بماشي بس ببم أبو رودي وأم حسن دي سو جاف شالي. ودي سو جوري بخير أبو حسن وأم نعم. نو بدوري مرة ببين أبو حسن وأبو رودي أبو حسن أبو رودي أبو حمد تنوبل. لا بس بس لو خال جيش سار هيفي وملاتي ما هين وأقلية وأمشي بنو. لا لا. أمشي بن. وين وأقلي خو تشكي بشغلنا بشغلنا والله العظيم بشغلنا يعني تم خير محسنة وابو حسنه وابو رودي وام رودي. لا عيب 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 تشتي انا عيب اكبر عيبه ما تشتي انا دانكي خلص تشتك مشهورك من رند هاي انا ازا هودم ازا هودم ولا قصير عفكن مثلا هونكي بي هونكي شوش بينكو وقتي ويد بن ويد بي دانكي قش كبارك اره زروتنا نقدي نعوديا هاون لا نقشك حورات من نقد هاو بس باي باي صد نقلي بي 4 سال ما قناه فاكري بي 4 سال بي شورايته خير تا ابو روديا تا ابو حسن بتاع ابو رودي. عيبه ورتغن شو دنيا ابو حسن؟ ايوه قلت زوني شو دنيا ابو يعني شو دنيا حسن ده كان يعني ويش انه حسن مع زمان كده رو بارد يعني انت كده اول ما بخوق بارد كوب ولا كوب تشتك ذاتي تشتي وانا تناجم ابو رودي. اول شيء اول شيء اول شيء يا بابي جم حسن يرو تورلينك بتورلينك يا نابد ساوي بتورلينك ما حوج يا ربي تورلين قوندي بتاع هاي بتجي قوندي تاوي كي تكوني التركي حوش تكوني جاني خور بكري تكوني حوش قلت تركي بكري تكوني قلت تركي جاني خور بكري وفهم أو ولا ما زرخ ومفروض وان بيوتن عم بيوتن تركيا وتشتك معك ناهي ومولا ما باريا ومولا ما يقول خرابايا وجي خرابايا أم هارن أم كدو خرابايا كامل شو ما نقول مثلا عبابي مولا تاخير حوش ربنا ام حسن تحوش كريه ام انا كم بخرابي قندور ازخ وانا وبم عودي ام بس جام زين شاب بس جام سقف كابي وشور ديوان ام بنور مركز نبي ولا بس كي وشاكل تخش كي وشاكل بلا بس ترم الجودر رينالم خاك مشونا بام هو باسمنا يا شش امردي ناكو حوش ام حسن يا روبرت حوش ايكيا ايكيا ناي ريقش كي عندي ناي حسنه شو ها نه لويتا. شو هو؟ اكل تربية خوك، تك تربية خوكي. ها اكل خور هالكلام من سوريا. كيف خور بري؟ لو من نورا الجنسية شيء كان كجام ديك من قلت لي خوستني ورد لي قلنا خوستني جواز حدود ما بين اكيد ربع ساعة. ايه هارن وارن هارن وارن بالعكس. بالعكس ده ايه مثلا نادخل ما تشكرو انه كنت باقي من النبي ليجي قال هم رحوني من محاوشة هو كان جيان تاكل تيك. إن بيلنو كي أو ما يشي ما بر بيلنو يشي ما بر بيلنو كان تاكل هارن لو داري نو. بس تعليقك ثاني مويا برودي أكيد مش بخير معني خالص تمام. مع لأنه فيديو بدرجة ده. أبرودي ليش تقول أولاد أم حسن ما تقول أولاد نفسها هو. نو نو ما تقول أولادي من أم حسن. زلمة كبير بالعمر لازم تعدل بين نسوانك التنتين. كيف راح تترك أولادك ومرتك لحالهم هون؟ أنا أكون ما دانك. إلا تعرف يعني بر ويجوبن ويشورنوتنا مثلا ياكي شو كري دهو جودي تراتي جند دوية. يعني ياكي هو كري ياكي سوت كري ياكي شامل كري. لو بريمة خاكي خاكي قشكي خو نادية خاكي قشكي خو عندنا أوروبا بخول الجندن بخول منطقنا قشكي قشكي چه من خدانه خو نوبینم دیسو نوب هفته دانه و ترکیه و مبینه مع حتيلة حدوده پاسپورت هرم سوريجي ورقم ايمج مرة دار كذا دیسو هرم وارم. ابرودي خير نكو مثلا كوني رودي ورجلين ورجام بمشن امكان سوري خير كوني لانه تشكل تازوني دوغه حسن هاوني تشك مثلا داو 14 3 سالي بونا ايه بچونو ايه بقول مش قچك هارن بس قچك ما شاء الله بوز كرستر بينا 24 سال يا حسن برودي ودبا كم تشكوني انا برودي كوني سيلو كي رملك رد كاميرا سوري خلص هفو ميرا هفو مستقبلي خب خود امنينه اورتون اعتمادي خود شاكري سر خود شغله اشخورا كونده كي كي مول خواب كره كي بزوجك كي تشبكي المهم اعتمادي خود شاكري سر يعني ابرودي لو كان بيربع ربط كيف مراري ناقد شكي ما زنا يعني وقتي دبعك الفداري از اكل ديكي خب عايشين ولا بالعكس عزيزة والد من عزيزة تحية لاخينا ميرا جبشتي ميرويا ايتي ديكي خو خو كي خب عايشين ام حسن تكمل هاري ولا دخوزنا قاينة كسر بشتي ميرويا قاينة اكا اكا والله العظيم قاينة كسر بشتي ميرويا كنا مولي ما بوش لا وش وريت تبلا ناكن تم بيهم حسن خير تم بينهم والنوبل نوبل نوبل از بخون نورم معناه لوي خون نورم لوي من نورم ومولي از مولي مش هيا لوي خوش تاني برنيله وحسن يعني وحسن المهم سبب كان دي ساعة خوش تعليقات سلبي وايه عادي مش دي ساعة وكي خوش هم دي ساعة خوش هم ساعة خوش جاوي نا خوش بيلي تشترا حكس حسن ما بتعرف ما بتعرف قلت اليوتيوب كان ساعتها كيف كل حال ساعة خوش مشورا كرجي قصير عفكن واكدبين انا وش وراي ماجي قصي اجوي تعليقات وي سلبي خيلبي مو شو كر بس مش في شوري يعني ما ذكرن عاوش خداني تعليق سلبي رو وقت الماري رد جي سار سليمه وسار شعفي معايا بلا ما قال لي تعليقي خوش يز مش ذكرن ما تقول تدليو اخو سليمه وسار شعفي وا بس هو خير وقت تعليقي سلبي يز مش كده تعليقي سلبي لا غريبه قول لي باي بياك ام كاتن بيت تا دارك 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 مريم رودي دارك مريم دارك تعليقي سلبي بيو تعليقي سلبي طب يوم مش كده ام كاتن بيت يعني تقول لي دات بيك هفم تتبع عرضي بيا كده دارخينا بعد شي بوش تتبع عرضي بيا كده دارخينا يقول لي ايميل تا كجون تلفوني دو با كجون منطقه مش سر سر قمر صناعي تكجون مولد بيا كون انت شي خو مع المتابعين نعم ينزل جا بيك هفم مسألة قربي عقل أقول مسألة قربي شارع أول أنا هوايا مرودي ما ورقي دار خست أيوة قمر صناعي جامع هيا هو خو هابن بلا مسعمك بال وناكن وام قناتي واجيو دار ام ياكن يلا ساعة واخوش من خير وخوش يلا ساعة واخوش ان شاء الله ماري نعرم بلد خدو بحق بمري ساعة واخوش ساعة واخوش.